باسم الحق والخير والجمال، جاهزية، سرعة، حسم. طقع الجزيرة. ناس الجيش قالوا دايرين يحرروا الجزيرة. متحرك كامل نيام 200 كروزر. المرق الضلفة مرقة مرق ما مرق في غضب، في غضب الأشاوس. نيام طقع نظيف. ناس ناجي مصطفى قال دايرين يجي يحرروا الجزيرة. قال الله أكبر، والله ما قوى في الشركة أم زريته أم شبابة شر، والله العظيم فلنقات ما تموت اليوم موت الضان. والجماعة روحوا رجعوا بورسودان. كروزر إلا وزاسمة دقة فكيلة نمرة 5 روح بورسودان. قال قربنا للجزيرة مسافة كم وستين كيلو. لكوبري حنتوب مسافة كم وستين كيلو. الأشياء ما بكوسوك انت ذاتك والله يا فلنقايات، اقسم بالله في حاجة داير اوريكم انتم ما عارفينها، خليني اوريكم، اعتبروها ده سر مني انا. ده الاشاوس ديل مشتاقين دايرين متحرك يتحرك، بس ده سر مني انا ده ليكم انتوا بس. الاشاوس ديل ما دايرين كنتوا تجوا، لا دايرين اساسا خاطين بس دايرين كنتوا تجونا عشان يجغموكم، لانه الاشاوس هذا بيتكيفوا لما يلقوا حاجه فك فجر ومتك وطقع زي ده، دي الحاجه اللي دايرينها هم بيتكيفوا للحاجه دي والله العظيم، عشان انتم ما عارفين. والفلنقات اخر مره اخذ مشى الخاش النار قبل كم 20 سنه، والاشاوس زي اساسا حياتهم كلها كوماج، حياتهم كلها كوماج. واحد من ده كده بلدو كوماج بوتكا من بلدو سكة زي ما قال الجماعه، بدقوا فوق راسه باللي لما نزاطه شم الدخان ده البارود ده في انا طفل عمر ثانيتين. دارين تجوا جيجك، دارين تجوا شفت اليوم الجيجك ده ماتوا كيف؟ ما انا قلت لكم امبارح، انا في الفيديو امبارح قلت لكم جيركم قالوا اطلعوا خريفين، لكن انتوا اليوم السنه ده خلاص نيم والله ده هاشتاج امجركم تموت بس، تموت بس. والله الليله انطق على الجزيره ده ريحني راحه. ولسه جماعه روحوا رجعوا بورسودان. اشاوس والله الاشاوس ديل الله يخلوهم ساكت، لكن والله الاشاوس ديل جاهزين، ما ترهقوا نفسكم. قال لك اقرا الوقفات، خلي شت اقرا الوقفات، اقرا الوقفات، الشتة نخليهن اقرا الوقفات. انتوا هسه اقروا في بورسودان ده، اقروها احموها، احفروا لكم نقر وخنادق وشغاليد من هسه بورسودان والقطار وكل ده المحاصرات. احفروا انتوا قبلكم كوننا تمرقوا بدل تحرروا تاني بلد تاني، ده بدل كده تحرروها، ده مستحيل طبعا، لكن حاولوا حفروا وعملوا لكم خليج كده طويل بورسودان دي حفروها عشان اشاوس زي ما يجوا. اي مدني دي طبعا بقت صعبة، عصية عليكم ما حتقدروا لها، والله ما حتقدروا لها. كلامنا ما قفل واحتفل خلاص. اشاوس زي خدتوا حاجة في راسهم بعملوها. الاشاوس زي ذاتهم ما مدني، دارين يأيدوا بحاجة كويسة. الايديم مجهزيننا الاشاوس. تحياتي لكل الاشاوس الجاهزية في كل بقاع الارض، كل الاشاوس زي ما قال الرابطين كفة في ارض المعركة. لكم التحية، تحياتي عبد العليم.